السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس، اموركم كلها مزيانه. هاد الفيديو عرفتوه ديالاش. المهم هذا الصباح ديال رمضان، اول نهار في رمضان. هكا صبحت لختكم الدار كما كتشوفوا. هنا الصاله، حيدنا دوك النفافخ وداكشي. اول حاجة بعدا بغيت نشكر جميع الاخوات كاع اللي دعوا مع بنتي، شكرا لكم بزاف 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 اللي تفاعلوا مع الفيديو اللي حطيت قبل ديال اجواء عيد ميلاد بنتي ليلى اللي دارت فيه 18 عام. عقبال كاع بنياتكم ان شاء الله وليداتكم كاملين ان شاء الله، الله يكبرهم في الطاعة ديال سيدي ربي ان شاء الله. المهم هاد الصباح هذا كما شفتوا هنا، بغيت نجمع الصاله نقيها شي شويه. حيدنا دوك النفاخات كاع اللي كانوا، يعني كنت معلقاهم في السقف، هوتهم. وكانت الخدمة ديال سامي، عرفتي راه كنت نصورها لكم ولكن صورتها صيفطتها لخواتاتي في ال groupe ديال حيت دايرين واحد ال groupe ديال واتساب بيناتنا، ولكن كان ما لابسش، يعني كان لابس غير حيت يلاه غير فاق من الناس. هود لعندي بحال هكايا، لقاني محيدين هذوك النفافخ بحال هكاك، وبقى كيفرقع كيفرقع كيفرقع، ويلي العيد عنده. المهم دابا ان شاء الله غادي نضرب واحد التخميله، واحد جبيده لهاد الصاله نقيها. ومن بعد ما نقيتها هوت هنايا لحد المبخره كنت طلعتها للفوق، هوتها دابا باش ان شاء الله نشعلها. انا كنبغي بحال هكا، كنبغي يعني مني نسد، مني نسالي الشقة ديال اي حاجة خدمتها، نسد ونطلق البخور. عرفتوا راه كتبقى الريحة زوينة في هذيك البلاصة اللي كتبخر. المهم ها انتم كما كتشوفوا رجعت الدنيا. المهم غتبان لكم هذيك الساعة غتبان لكم فيها غير الخمسة قلقسمين ما تحركاتش. عرفتوا راه عاد شفتها، عاد رديت ليها البال وصدق وهوت باش كنقلبها، لقيت باللي راه الحجر ديالها واقف. كنقول ويلي واش انا فين ما كندير شي فيديو كتكون الخمسة قل عشرة. مني هوت لقيت المكانة باللي راها واقفه، ماشي يعني لقيتها واقفه. ويعني بهاد الفيديوهات باش غادي نهود ندير ليها، نحيد ليها الحجره. صافي هنا بخرت غير بالسرغينه البنات. المهم كما كتشوفوا كنستعمل انا غير هذاك الجمر، جمر صغيور هو اللي كان نستعمل، كيقولوا لي الجمر ديال الشيشة هو اللي كنستعملو في البخور بحال هكا، كيكون عملي، كيجيني ساهل، يعني من تبقى تشعل البخور ديال البخور، يعني خاصك تشعلو وتخليه شي شوية هو هكا، هذا كيجيني ساهل. وصافي هنا درت فيه شي شوية ديال السرغينه، وها انتم كما كتشوفوا راه معجزه غير ما باينش الضوء. ها انتم دابا مني طفيت الضوء باش غادي نطلع دابا ان شاء الله نبداو خدمتنا ونبداو نهارنا. شوفوا التعجعيجه اللي بقات. صافي وغادي نسد عليها وغادي نطلع ان شاء الله باش ندور ثاني بالدار الفوق. يعني ضروري ديك الجمعة بحال هكا، راكم عارفين كان عيد ميلاد، كانوا دراري صغار، كاينه حلوه، كاين شوكولات، كاين هكا، يعني ضروري ما كنعاود نشطب نقي الدنيا من جديد. وهنا نيت اصلا هنا يعني بقى يعني خصني نجبدها شي شوية فين ان شاء الله هنا فين غادي نوجد الفطور ديال هذا النهار هذا. وها انتم كما كتشوفوا الدنيا الحمد لله يعني صباحا نقية، غير ضروري كندير ليها واحد المسحة والتشطيبه، لا تكون شي شوكولات ولا شي حاجة كما قلت لكم محطوط في شي بلاصة. هنا بغيت نشارك معكم هاد الكوكوتات البنات، هادو ما خديتهمش يعني ماشي جاوني في النهار الاولاني ديال رمضان، جاوني قبل وبغيت نشاركهم معكم قبل. يعني حتى الاخوات انا عرفتوا الكوكوت منين ما خدمت بها تقريبا، ملي خديت الترموميكس ما بقيتش خدمت بالكوكوت، غير هي في رمضان كنبغي الحريره كنبغي نديرها كمية كبيرة، ما كنبغيش نبقى ندير يعني كل نهار حريصو، كنبغي ندير حريره ديال 4 ايام ديال 5 ايام، كندير كمية كبيرة. ملي جبت الكوكوت ديالي اللي كنت جبت من المغرب لقيتها، عرفتوا هذيك الكوكوت اللي كانت عندي ما رميتها من قوة الهكا ما عجبتنيش رميتها، كنت نصورها لكم وتشوفوا. هذيك اللي كانت عندي مجلجه لقيت القاع ديالها فيه بحال الصدا، ماشي بحال الصدا، صدا، خلعاتني. صافي قلت لا لا هذه ما بقاتش ديال الطياب، حيدتها خرجتها وخديت هاد الكوكوتات هادو، خديتهم غير من امازون غير اونلاين. ومهم ومع العبار ديالهم ما فهمتوش اول مرة، يعني ما فهمتش العبار، الدماغ ديالي وقف ما عرفتش العبار. صدقت واخده جوج عبارات وقلت تيجيوني ونشوف اللي غادي تخدم ليا. هذه جاتني صغيرة، هذه اللي حاطه عليها صبعي دابا، هذيك غادي نرجعها. المهم حيت هما كانوا دايرين ما كانوش دايرين هكا 5 لتر ولا، كانوا دايرين بالسنتيم، دايرين 22 سنتيم. ما فهمتش قلت او 22 سنتيم يعني شحال، داكشي علاش خديت 22 سنتيم وخديت ما عقلتش هذه والله ما عقلتش شحال العبار ديالها اللي كان، وقلت خليهم تيجيو اللي غادي تخدم ليا غادي نخليها واللي ما غاديش تخدم غادي نجمعها نرجعها. المهم هذه راها زعما كوكو ثقيلة. عاطينها هو شوفوا الناس، هذه نصيحه، يعني فيما تبغوا تاخذوا شي حاجة بحال هكا من الانترنت، قراو ال reviews، قراو اشنو كاتبين الناس على هذاك المنتوج. شحال من حاجة يعني كيكونوا الناس واخدينها ومجربينها، راه كيرجعوا كيكتبوا. انا وحده منهم، حتى انا كنرجع كنكتب واش خدمت ليا ولا ما خدمتش ليا ولا هكا. هاد الكوكوت هادي الاكثرية عطيها 5 نجوم، عطينها زعما باللي كتخدم مزيان، والله اعلم، لحقاش هادو اللي كاتبين يعني ماشي عرب، يعني الاكثرية واخدينهم من جنسيات مختلفه، يعني ما كيطيبوش طيابنا وداكشي. انا غادي نجربها ان شاء الله ونقول لكم كيفاش طلعت. صافي، هنا هذه كما كتشوفوا جمعتها، صافي غادي نسكوتشيها وان شاء الله نرجعها. وهذه كما كتشوفوا زوينه، عاطين فيها هاد الغلاقه بحال هكا، يعني كترجع بحال جميلة كبيرة وكترجع كوكوت، وعاطين معاها حتى هاد البونجه هذه اللي كتغسل، يعني دايرينها باش كتغسل بها. عرفتوا راه بونجه رطبه وبيضه، يعني حنا اللي كنبقاو نشدوا الحاجة ونحكوها بالجيكس جيكس جيكس، عاطينها والله العظيم عاطينها معاها غير هذيك. وغادي نجربها بها نيت دابا، نحاول نغسلها وداكشي. المهم السده ديالها كما كتشوفوا عمليه، كتجي بحال هكا ساهله، غير كدور. انا يلا كنت كنكتشف فيها كيفاش تخدم، شو غير كدور وصافي هي مسدودة والصفاره لاصقه فيها. المهم الشكل ديالها بعدا انا عجبني، راك شوني كنشكر فيها، كنقول لكم الشكل ديالها زوين، ولكن التجراب ديالها انا جربت فيها، كنت يعني جربت فيها مريقه، درتها بهذا مريقه باللحيمات واللوبيا، وطلعت غزاله، جات زوينة الصراحة تقال. واليوم ان شاء الله غادي نديرو فيها الحريره، يعني غادي نطيبوا فيها اليوم الاول ديال رمضان، غادي نطيبوا فيها الحريره. انا الحاجة اللي جربتها فيها هي كما قلت لكم هي ديك المريقه ديال اللوبيا وجلبانه. غنحاول لكم تصويره هنا ولا هنا باش تشوفوها كيفاش جات. صافي، من تما ما بقيتش خدمت بها، يعني جاتني تقريبا امتى وصلتني الكوكوت؟ تقريبا شي سيمانه ولا شي 10 ايام هكا قبل رمضان. عاد يعني كنت باركه كنوجدو هكايا في هادشي ديال رمضان وهكا، وكنطلع يعني باغا نطلع الكوكوت، حيت ما يعني ما كما قلت لكم نهار خديت الترموميكس قليل فين كنخدم الكوكوت، غير بحال هكا في رمضان ولا زعما لا كانت عندك شي حاجة بحال هكايا، بغيتي حريره ولا بغيتي شي حاجة بحال هكا. اما في الايام العادية ما كنخدمهاش. صافي، غادي هنا كنغسلها كما كتشوفوا باش ان شاء الله نبدا نوجد بها. هذه راه هنا في هذا الفيديو هذا اللي كتشوفوا دابا هنا فين، يعني في نفس النهار ملي كنغسلها دابا بحال هكايا، جبت الحمات ونصبت فيها ديك المريقه ديال الحيمات باللوبيا، واللحم كان عندي مثلج، يعني جبته من الفريغو، وصراحة قال جا طيب زبدة فيها، وما حتى ديك التصفيره ديالها ماشي ديك الصفاره اللي كتصدع الدنيا، يعني كتصفر كتسمعي ديك بحال هكا، ولكن ماشي ديك ما كتصدعش الدنيا. صافي، هنا مهم درت ليها غسله حيت كانت جديده، يعني باش نبدا نطيب فيها هكا. كيفاش غسلتها؟ غسلتها غير بالصابون ديال الماعن وشلتها وغادي نصب فيها direct، يعني ما درت ليها حتى شي حاجه، حيت هي راها دايرينها زعما inox، ما عقلتش راه باينه، بلاتي نحاول نقراها، ولا ما قدرت نقراها، بعيدة عليا. المهم inox stainless ولا ماشي تخربيقه بحال هكايا. وهنا صافي هذا رجعنا للنهار الاولاني ديال رمضان. المهم بغيت نشارك معكم الكوكوت، دخلتها لكم. وهنا بديت كنجمع في الحريره كما كتشوفوا، يعني راني شاركت معكم في التحضيرات. كنت فزقت الحمص ودرتو فريغو، كيجي ساهل. انتو دابا شوفوا النصبه كي كتجي ساهله، خصوصا الاخوات اللي كيكونوا خدامات ما عندكمش الوقت وهكا، كتجي القضية سهله، يعني غير كتجبد وتحط. انا الحريره ديال اليوم درت فيها هادوك العظيمات ديال البقري، كينسمو مزيان، يعني ما كندير فيها، يعني درت فيها دابا غير هادو، ما غندير فيها لا لحم لا حتى شي حاجه. وشو هذاك الخليط اللي كنت درت ديال المطيشه ديال القزبر ديال الكرافس وهكا، كتجي سهلة. صافي، زدت العدس ودرت لقامه وعمرت الماء وخليتها تصفر. ضروري ما غنحاول نشد لكم الصوت ديال الصفاره ضروري. تمزكتوا معايا البنات. دابا ان شاء الله غادي نبدا نحط هنا. وهذا هو la nappe اللي كنت شريت نهار شاركته معكم، ولا كنت ما كنتش حليته معكم. هو الشكل ديالو زوين، غير هو. يعني ال tissu ديالو ما زوينش، بحال بلاستيك، بحال المهم لا تخوات عليه شي حاجه، ما عرفت. المهم انا عجبني الديكور ديالو، دايرين فيه ديك الجليجه، داك الديكور ديال الجليج بحال هكا من جناب وهكا، كاتبين فيه رمضان كريم. اول نهار قلنا نحطوه ونفرشوه، صدق هي هذيك، ما صدقش هي هذيك. هنا كما كتشوفوا صافي الفطور ديالنا راه دايرة فطور خفيف ظريف ان شاء الله. نتوما راكم ولفتوا معايا هذه القضيه، من رمضان اللي فات وانا كنمشي على رمضان بحال هكا، كنحاولوا نقيو الكرش ديالنا من بزاف ديال الحوايج، من القليان، من هكا. المهم كما كتشوفوا الحريره راها كندور فيها كما كتشوفوا. درت هنا الكفتة اللي غير غنشويها في هاد المقله هادي، يعني بلا حتى شي حاجه، بلا زيت بلا زبدة بلا حتى شي حاجه. ودرت يعني البريوات درتهم في ال air fryer. البريوات كنت وجدتهم على تساع، البريوات ديال الدجاج معمرين غير بالدجاج وبالقرعه وخيزو، يعني بخضيره. جو يا سلام، جو زوينين. وكما شفتوا يعني بلا قليان بلا حتى شي حاجه، يعني دايرهم غير في ال air fryer. هنا مهم بديت كنوجد اللي كتوجد كنحطها. مهم المائدة ديالنا انا غادي نشاركها معكم ان شاء الله. هنا راه سميرة هو اللي كيقاد معايا، هو اللي باقي دابا كيفرح بهادشي ديال الديكورات وهكا، ها هو كيشعل في الشمع وكيحط. هو قلت لي يلا ديكوري راسك، قلت لي داكشي اللي بغيتي ديرو. مشى جاب لي هاد الربعه ديال الشميعات وشعلهم كما كتشوفوا. حنا اصلا هاد الزينة كاملة كنديروها على ود الوليدات بحال هكا باش يفرحوا معنا ويبقى لهم هادشي راسخ في دماغهم، يعني من هنا لقدام ان شاء الله بقينا في الحياة ولا متنا، المهم هادشي يغرسوا حتى هما في وليداتهم. المهم حنا كنديروا اللي علينا، امانه عطيهم لنا ربي وليداتنا، كنحاولوا نغرسوا فيهم داكشي اللي كبرنا فيه، التقاليد ديالنا وهكا. ومهم كنديروا داكشي اللي علمنا به سيدي ربي. وهذه هي المائدة ديالي كما شفتوا، كفته اللي مشويه، خضيره اللي مفوره، البريوات اللي راهم طايبين في ال air fryer، وشوية ديال الفريت اللي باغينو الدراري. بطبيعة الحال الحريره خاصها شباكيه والتمر والبيض. وهذه هي مائدة الافطار ديالنا ديال هذا النهار. أن محمدا رسول الله. وتا لهنا البنات ما بقى لي غير غادي نودعكم ونقول لكم تقبل منا ومنكم الصيام. مع السلامة البنات.